سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزيات. جبت لكم وصفة اليوم بانكيك بذوق التفاح. جي الوصفة بزاف بزاف بنينة، au même temps ما تديلكمش الوقت، بزاف بنينة، ننصحكم تجربوها. عندي المقادير: عندي حبة تاع بيض، عندي كاس الا ربع تاع حليب، انا كنت عاد سخنته يعني دافي ماشي ساخن بزاف، زدت معاه نص كاس تاع حليب، عفوا نص كاس تاع شوفان، زدت مع نص حبة تاع تفاح، bien sûr نغسلوها ونقطعوها، وزدت معاهم قرصة ملح، وزدت معاهم فانيليا، وزدت معاهم ملعقة صغيرة عسل طبيعي. خطرات نغلطوا في المونتاج هذاك هبروني. المهم بعد اللي طحنتهم كنت نسيت الخمارة تاع الكاطو، زدت كذلك معاهم 2 ملاعق كبار تاع الشوفان، وزدت الخمارة تاع الكاطو وطحنت كلشي في الخلاط الكهربائي. من بعد قطعنا نص حبة ثانية تاع التفاح ونخليها في المقلة تتكرمل. من بعد عندي البانكيك، ندير شوية تاع زبدة وندير البانكيك تاعنا يطيب. من بعد اللي طاب لي بانكيك، انا مع تالي زدت معاه دبسه تمر. جاتني الوصفة بزاف بزاف بنينه، ننصحكم تجربوها. اذا ما يعجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني ب j'aime، commentaire، partage. مالا نخليكم، نقول لكم bye bye.